السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أم زكريا. إذا كنتي أختي الفضيلة أول مرة كتشاركي في القناة كتشاهدي القناة ديالي اللي ضربني على تشاركي. كتشاهدي القناة ديالي كنتمنى تشتركي معي فضلا وليس أمرا. طبعا إلا عجبك المحتوى ديال القناة وعجبتك هاد القناة وتفضلتي وتكرمتي وانضميتي للعائلة ديالنا الصغيرة كنكونوا ممنونين ليك وكنشكرك بزاف بزاف. في هذه الوصفه هذه عزيزاتي جبت لكم واحد الوصفه اللي رائعه جدا بالنسبه للسعال او الكحبه اللي كيعاني من واحد النوع من الكحبه، وهي سكينجبير طري اللي قطعناه طريفات هكا كيف كتشوفوا. غنقطعوا واحد الطريفات وغندير واحد القدر ديال الماء جاهد اللي غادي نشربوا. ما نديروش يعني نكثروا عليه واحد الكميه ديال الماء بزاف، وكنديروه كيغلي. وتبعوا معايا مني غادي يغلي ان شاء الله بحول الله غادي نوريكم. كملوا معايا الطريقه حتى نشوفوا كي غنديروا هذه الوصفه. هذه الوصفه قالتها لي مولاتشي ديالي، يعني المراه اللي كنخدم معاها هي واحد المراه اسبانيه يعني كنخدم معاها، وعند الطبيب هي كانت شداتها الكحبه بزاف وما خلات ما دارت، شربت كاع الدواء اللي كيخرج لها الطبيب كتشربو وما دار لها والو. وفي الاخر الطبيب هو اللي عطاها هاد الوصفه، قال لها سكينجبير وسكينجبير الزنجبيل يعني طري ماشي الغبره. كتقطعيه وكديريه تبعوا معايا المراحل بلا ما نقول لكم باش ما نخرقوش المراحل. وقلت ضروري هذه وصفه مهمه بزاف الناس مع البرد كيعانيو من السعال يعني من الكحبه. وهاد الوصفه راه جد رائعه لحقاش عن تجربه انا جربتها، زوينه بزاف البنات. كما كتعرفوا الزنجبيل راه كيصلح لبزاف الحوايج، كيصلح لحرق الدهون الامعاء المعده، زوين يعني لبزاف الحوايج ماشي غير الكحبه. فهو زوين، واللي بغات تعرف عليه اكثر دخل راه تبارك الله. بانا جوجل راه فيه كل شيء. جوجل راه فيه كل شيء، غير ديري من ما يصلح الزنجبيل وغادي يعطيك كاع الفوائد ديالو. هو جد رائع هاد الزنجبيل، اكثريه الطري اللي تيكون طري راه جد نافع، فيه بزاف يعني ديال المنافع. ودابا غنديروا هاد الكاسرونه ديالنا تجلب يعني تيغلى، وهذيك الساعه غنحيدو ونكملوا معايا تنشوفوا شنو غنديروا لهاد الوصفه هذه ان شاء الله. تكون ان شاء الله تاتوما تجيكم بنتيجه بالنسبه اللي كيعانيوا من السعال او الكحبه، ان شاء الله باذن الله تعالى تحيد منكم. هنا درناه يغلى غير كيتغالى صافي كيبان لينا كيتجالب يعني صافي كنحيدوه. هذيك الساعه كنحيدوه وكنكملوا. تبعوا معايا الوصفه شنو غنديروا ان شاء الله بحول الله. هو هذا البنات الزنجبيل الطري راه كيتباع فين ما مشيتو، اللي غتقول لي ما لقاتوش ولا شي حاجه كيتباع عند دابا ولاو كيبيعوه هما اللي كيبيعوا الخضار. راه كيتباع يعني موجود بكثره، كاين في كاريفور تلقاوه، في الكامبو كاين موجود فين ما مشيتو غادي تلقاوه ان شاء الله بحول الله. ومني كيغلى لينا عزيزاتي كنحتاجوا الحامض، واحد القطرات من الحامض، وكنحتاجوا العسل. هذا عسل ديال فلوريس، زوين هاد العسل البنات بزاف زوين بزاف هاد العسل. المهم العسل اللي عندكم لا كان مزيان يكون احسن العسل الحر، ما لقيتوش غير العسل العادي ماشي مشكل، المهم يكون العسل وصافي. غادي نطفي عليه البوطه كيف ما كتشوفوا عزيزاتي. من بعد ما غلا غادي نطفي البوطه وغادي ناخذ واحد الصفايه ونكبو جهد اللي غادي نشربو. ودابا غنزيدو واحد القطرات ديال الحامض. فهذا كيغسل حتى عندنا هنايا الصدر، كيغسل هاد سكينجبير كيغسل لينا يعني كيحيد داكشي ديال اللي تيكون عندنا هكا في الصدر. وغنزيدو العسل، دابا درنا الحامض غنزيدو العسل. وزوين حتى اللي كيضرهم اللي عندهم اوجاع ديال المصران او المعده، حتى المعده زوين لها هاد الوصفه هذه. غادي ناخذ واحد الملعقه ولا معلقه ولا شي يقولوا ليها ملعقه او معلقه.
ملعقة عاشق صغيرة ديال هذه ديال اش كيقولوا لها ديال القهوة وقيلة. المهم عاشق صغيرة والسلام. كنتمنى تكونوا فهمتوني. وصافي وكنحركوه وكنشربوه بالصحة والعافية بإذن الله تعالى. تكونوا تشافوا من الكحبة أو السعال. هاد الوصفة هذه كتشربيها في الصباح، يعني قبل الفطور كتوجدي هاد الوصفة وكتشربيها. وعاوتاني الا بغيتي ديريها حتى في الليل، ما قبل ما هكا ديريها وتنعسي حتى هي راه مزيانه. بحال بالنسبه كاينين الناس اللي كتشدهم الكحبه في الليل يديروها حتى في الليل راه مزيانه. وردوا عليا الخبر اللي جربت هاد الوصفه ترد عليا الخبر. كان هذا هو الفيديو خفيف ظريف. وترقبوا السحب ديال الاعلان ديال المسابقه على السحب ان شاء الله بحول الله في هذا الاسبوع قريبا ان شاء الله. اللي ما شاركش يشارك في المسابقه باش يفوز معنا ان شاء الله. والقادم احلى واحسن. ومع السلامه، دمتم في رعايه الله وحفظه.